إيه. اوكي، شلون الكونكشن؟ تمام، الصوت واضح والصورة موجودة، بس شوية قاعد يصير لها لودينج. حلو. فإذا حسينا الكونكشن شوي انقطع بوقف اللايف اللي عندي على قاعد يقصر. ايه اوكي، خلينا نوقف. اوكي everybody, so join the brain education ME on the other one. Going off now. alright. كيف هلا؟ أحسن؟ أنا مو قاعد لحظة، الحين تمام. الحين ممكن تقول شيء عشان بس أشوف. طيب هلا كيف شايفين الصورة بوضوح؟ perfect. perfect. جميل. اوكي، فأول شيء السلام عليكم حق اللي موجودين. طبعا يعني أنا حبيت أسوي هذا اللايف لأن من تجربة شخصية حسيت إن ودي أوعي الناس على هذا الشيء. ولما بديت في رحلة الوعي وإن أنا أعرف شنو يعني كلمة وعي وشنو يعني توازن، شنو يعني مشاعر العالم هذا، بديت فيه في الكتب. صح الكتب ضافت لي وايد أشياء وكانت جزء وايد جميل في البداية، لكن كل ما قريت أكثر حسيت إن بديت أضيع. إن أوكي الحين أنا أعرف هذا الشيء بس ماني قادرة أستشعره، ماني قادرة أحس فيه، ماني قادرة أطبقه خلال يومي. يعني مثلا the power of now، لحظة الآن، إن أنا شلون أحس باللحظة، شلون أعيش اللحظة. ما كنت يعني فاهمة الكونسبت كله وفاهمة شنو يعني اللحظة وليش إحنا ما نقدر نحس باللحظة، وفاهمة كل الأشياء، كل النظريات حول الموضوع، لكن ما زلت للحين مو قادرة أعيش اللحظة. حتى خلال التأمل يعني ما كنت قادرة أحس إن I'm present، كنت دائما أروح مع الأفكار، أروح مع المشاعر، وحسيت إن الكتب مو كفاية. يعني غير كذي يعني طبعا لما بديت الجلسات خلينا نقول مثلا ثيرابي مع كوتشز حسيت فرق كبير. حسيت إن نوعا ما أقدر أطبق وايد أشياء من الكلام اللي قريته واللي تعلمته، لكن ما زال يعني كان في فجوة في الموضوع، كان في كأنها بازل وفي missing piece للحين مو كامل يعني. فحسيت إن أنا أوكي أنا الحين عندي كل هالأدوات بس ماني عارفة شلون أستخدمهم، ماني عارفة شلون أخليه كل يوم وهو شيء موجود في يومي يعني. فمع الوقت يوم شفت يعني brain education وتعلمت إن يعني الحركة وشلون الحركة لها علاقة والجسم وكذي، استوعبت شيء واحد. استوعبت يعني قاعدة أفكر فيها قبل كم يوم إن الجسم ما يكذب، الجسم doesn't play tricks، الجسم ما يخدعك. وايد honest، وايد صريح، ويقول لك أنت وين وشنو قاعد تحس وشنو قاعد تفكر فيه. لكن المخ لا، المخ وايد فيه تريكس، المخ وايد فيه أشياء ممكن ما تكون واقعية، وصعب إنه ينافيجيت through the brain itself. فحسيت إن النافيجيشن إن أنا أشوف يعني خلينا نقول مثلا بوصلتي إن أنا أعرف أنا ويني يعني حقيقة أنا وين من خلال الجسد والحركة يعني. والنقطة الأخيرة اللي بقولها قبل يعني تبدأ تتكلم، إن حتى لما بديت أخذ clients، الكلاينتس عندي كانوا أغلبهم لما يجوني يكلموني هم عندهم وعي، هم عندهم يعني علم وعارفين في الكتب. يعني حتى أغلب الكلاينتس كانوا يقولون لي ريم شلون نحرر مشاعر، شلون ننظف مشاعر. يعني هم أكيد عرفوا شيء لدرجة إنه وصلوا إن أنا شلون أحرر مشاعري يعني. وايد منهم كانوا يحضرون دورات، وايد منهم كانوا يعني يشوفون فيديوهات أونلاين وكذي، لكن للحين هم كان بالنسبة لهم يعني في missing piece. وأنا أعتقد missing piece اللي هي القطعة الضائعة هذه، إن إحنا شلون نطبق هذا الشيء. لأن في جملة وايد حلوة دكتور جون جراي يقولها: I know that you know but do you do؟
انا اعرف انك انت تعرف، بس هل انت قاعد تسوي؟ يعني وهذا اللي انا يعني ابي ابدي فيه معاك اليوم، ان شلون احنا ما نبي ويدسمس ان نخلي الجانب الكتب على صوب والعلم على صوب، بس شلون احنا نجيبه على ارض الواقع من خلال الجسد، لان الجسد هو مثل ما قلت انه وايد صريح وفيري دايركت. فأولا كمان السلام عليكم للجميع، وشكرا لكوتش ريم على استضافتك لهالموضوع وهالحوار. I think it's very nice، وخصوصا انه هذه تخصصنا. يعني احنا بنسمع brain education، بس يعني يعني تعرف شوي عن الموضوع. الناس اللي تفكر بالبرين انه هو مصطلح يستخدم للذكاء، الاشياء الذهنيه، الاشياء الفكريه، التفهم، العقلانيه، التمعن، التامل بالحاجات. بس معظمها وممكن نختصر الكلام كله بانتروسبكشن، النظر لهالاشياء كلها هيدي بالقشره الدماغيه، فجزئيه واحده بس من الدماغ من 3 اجزاء. فالجهاز الحوفي اللي هو ما تحت القشره الدماغيه هي للعواطف والمشاعر والذكريات. بس الغريب والعجيب فيها لنفوت بالموضوع مباشره، انه الجهاز الحوفي من احد كمان لنقول الاشياء اللي هو بيسيطر فيها هي تحركات الجسم. ففورا شايفين في ارتباط ما بين عواطفنا، مشاعرنا، ذكرياتنا وتحركات الجسم الفعليه، اللي هي لنقول كيف نتحكم بالعضلات، كيف نحرك جسمنا. ومن تحت ذلك كمان الجذع اللي هو البرين ستام، كمان باختصاصه واهتمامه بالاشياء اللي هي بتوازن في جسمنا، احنا مش واعيين لها، بس اللي في جسمنا، يعني بالقلب، الحركة الدموية، تحركاتنا، الاشياء اللي احنا شايفينها وبنفس الوقت مش عارفينها. يعني مش عارفينها انه كيف مثلا، طيب تعيش نفسك تاخذ نفس، اوكي، هل انت فعلا متحكم بالنفس؟ طيب هل ممكن تمسي حالك تاخذ نفس؟ فبالفعل ما تاخذ نفس، نسيت ما اخذ نفس، يعني شيء من هالنوع. فهو في كتير اشياء احنا لو فعلا احنا مفكرين متحكمين فيها، بنفكر بشكل اعمق وبوعي اوسع، احنا ما متحكمين فيها. اذا احنا فعلا متحكمين بتنفسنا، هل فينا نوقف نفسنا كله بحد ذاته، او نوقف انه نرجع نستعيد نفسنا، ننسى؟ we can't. ففي اشياء جواتنا داخلنا عم تشتغل وإلها علاقه مباشره في الجسد. وانا كمان بايد هالموضوع بالنسبه للكتب. هيني مثلا انا ماسك كتاب في ايدي، يعني The Way to Light Up Your Divinity، هي من اوائل الكتب اللي كتبها إلشي ري، المؤسس لبرنامج Brain Education. وكتير جذبني التايتل The Way to Light Up Your Divinity، يعني it's big. اللي عجبني في تشابتر فيه انكتب انه لما انتم تقروا بالاحرف، احنا بنتمعن ونفكر انه الكتابه فيها روح وفيها طاقه وفيها علم، بس هو اللي احنا عم نقرا فيه مجرد حبر وورق. فبالاخير فاتسوفني كيف صعبني بالمعلومه انه هو بالاخير الاشياء عم نقرا فيها هي بتوصلنا، هي ادوات وتوصلنا للحقيقه. واحنا سبحان الله بنفهم وبنتعرف للمواضيع هي كلها من خلال اشخاص بتجربتها وصلت للحقيقه، بس هي تجربتها المباشره هي اللي كانت الحقيقه. واحنا من خلال كتاباتهم، تأليفهم لهالكتب، او حتى يعني القائهم لمحاضره او بسيمينار اللي بتساعدنا نوصل للتروث، but it's not the truth itself. صحيح. The truth is in the body. انت وتقرا بس تحس انه للحين قاعد كانك يعني قاعد تركض بس مو لاقي المكان، يعني وين لحظه ايش صار، يعني this is how it feels. صحيح. فهو فعلا. وفي بعض الكتب يعني للاسف انا مثلا بقرا فيها واو بالعلم، يعني عن الشاكرات وطاقات، وفي حتى اشياء انا ما عرفت فيها. يعني انا بقرا بالمسارات وواو في هيك فهم وفي هيك تعلم، وانا طبعا بتمعن فيها وبعكسها على تجربتي الخاصه، وبكتشف انه واو فيها صح. بس انا كواحد بقرا كانه عم بقرا من اول وجديد ومن بدايات، بتصفح هيك بسرعه وعلم ورا علم ورا معرفة وش أعمل فيها؟ يعني What do I do؟
exactly يعني كأنك بالضبط شاري آلة موسيقية لكن أنت ما تعرف تعزف يعني ولا ناوي تتعلم. فيعني what's the purpose يعني شنو الهدف منها إذا هي موجودة؟ يا فعلا. وبعدين بصير الواحد يفوت بأكثر من مأزق. أولا المأزق للمعرفة، وهي صراحة ما بتشبع المعرفة. It's like a desire to know, desire to feel safe, desire to be recognized. قد أنا عرفت قد ما أنا الناس أدركوا إن أنا عندي معرفة يعني بتفوت بأشياء مأزق كثيرة بس ما بتنتهي. المعرفة بتجر المعرفة وما بتنتهي بالمعلومات. بس أنت عم تطعمي بجزئية واحدة. نرجع للدماغ، عم تطعمي أنت بجزئية واحدة. وجزئية واحدة هي القشرة الدماغية بس. يعني من أعلى أشياء اللي نقول تشتغل فيها الابتكار والتمعن، النظر للذات يعني. وهذه فائدتها غير الأفكار، غير الفهم، غير الكذا. بس احنا ناسين موضوع الإحساس. هلا في بعض الناس عارفين يحسوا ما شاء الله عليهم، يعني عندهم هالحاسة موجودة للطاقة، للشعور بشكل عام، للعواطف، قادرين يوصفوها بدقة. وحتى وجودها في الجسد. يعني مثلا هون ركز شو عندك، في شوية شد. هل هذا الشد بيخوف؟ هل هذا الشد بيقلق؟ هل هذا الشد بيرخي، مريح؟ whatever. دقيقين. بس لما يرجع لموضوع العواطف، مش كل حدا عنده هالحواس ومش كل حدا ممرنها. فالتفكير بجر تفكير، وزائل التفكير بيبعد عن الاشياء الثانيه. فقديش احنا عم نتقرب لنفسنا بعد. وبعدين براغماتيا يعني بس بشكل واضح، هذا الشيء خارج منا. It's outside. يعني احنا عم نحاول نعمل هيك تقريبا يعني. طيب هي تصفحوا. يعني مثال بسيط أقول لك، يعني مثلا الحين الوضع الحالي احنا كلنا قاعدين في البيت، يعني ما لا شغل ولا مشغلة، لكن الناس قاعدة تدور بهوس وإن شنو لازم أسوي خلال اليوم. زين ما أنت الحين لما شفت الفلان الفلاني قاعد يتكلم عن هالموضوع، وفلان يقول لك حط لك روتين يومي، زين سألت نفسك يعني أنا يعني مشيت معاهم لوهلة، بعدين وقفت حسيت إنه لا يعني أوكي، فلان قاعد يقول شذي، فلان قاعد يقول شذي، فلان قاعد يقول سوي لك روتين، تريض رياضة معينة، سوي هالشيء، سوي لك هالأكل. زين ريم شنو تبي؟ ريم شنو تبي؟ فهالسؤال هذا خلاني أدش لي داخل مرة ثانية، لأنه صار مجهد إن أنا أشوف A و B و C و D زين أنا الحين بسوي اللي يبي A واللي يبي B، بس شنو اللي تبي ريم؟ فهذا مثال عجيب يعني. يا فعلا. وهو الواحد ممكن يعني أنا كمان بوصفها بطريقة إنه مثلا نقول بالغذاء، شو الغذاء الصحيح، شو الدايت الصحيح. والواحد عادة بيقرأ ليفهم أو يعرف شو الأصح. طب بموضوع الوعي، إذا نحكي بالوعي، ما في شيء صحيح، كلها معتقدات، كلها معلومات، كلها إنفعالات، وكلها أشياء ردات فعل أشياء بتصير. وهذا الدماغ سبحان الله هو مبني على اعتقادات، مبني على الأشياء اللي احنا بنآمن فيها. إذا فعلا آمنا إنه هذا الأكل صحي وكل جزء واقعنا، مثل ما احنا بنآمن برب العالمين عز وجل إنه احنا في شيء يفيدنا، في شيء منه حيفيدنا. فهو السؤال الأدق what does your body want؟ بالضبط. what does your body need؟ فلما يجي الواحد يرفع حواسه، هذا ممكن كل شيء له مهارات. يعني حتى الكتب بيصير كل ما الواحد قرأ وتمعن بالكتب يصير حتى يعرف من أول نظرة. يعني أنا في شغله من الناس اللي قارين كتب، كل ما كبر بالسن كل ما قلت الصفحات الواحد لازم يقراها ليعرف إنه هذا الكتاب ما صالح له ولا لا. صحيح. أصلا من مجرد تقرأ الكتاب تقرأ اللي وراه تقول خلاص يعني هذه المعلومة أنا عارفها، يعني it's just another way، يعني طريقة ثانية حق المعلومة. بالضبط. بس هي الواحد ينكر إنه هاي بالآخر شيء مهارات بالمعلومات. أي نعم. يعني آخرتها it's information. everything is information. كل شيء اللي فينا معلومات، حتى الأشياء اللي بنعملها لجسدنا نوع من المعلومة. بس شو هي صفتها؟ شو هي جودتها؟ شو هي مصدرها؟ وهون السؤال
مصدرها الجسد نفسه فعلا، هل مصدرها شيء خارج الجسد، هل مصدرها فعلا شيء بالعين، واخر شيء كله حيوصل للدماغ، والدماغ هي يعني نبضات او تحركات او تفاعلات الكترونيه، واخر شيء كلها معلومات تتمعن فيها وتتفكر وتقرر وتفعل. بس انا حتى في الجسد يعني كنت اسال في الناس، وهذا اتوقع الحلو الشيء الجميل في الجسد، لما الواحد يلفت لجسده لحركته، حتى المنظار اللي بيطلع فيها للعالم للكون لنفسه الاول، يعني هو هذا كمان نوع من العاده التعويد. لاعطيكم بمثال بسيط، يعني انا يمكن ما قلت لك اياها القصه كوتشرين. انا كنت مثلا لما كنت اول بديت بالإديوكيشن كان عندي ولسه لحديت الان يعني هو نقول الديزاير للتقدير، انه واحد يقدر اللي فيني قدامه. هو اسمه محمد ابو زينب، يعني يقدر ما هو من هو زينب، ولحديت الان موجود اكيد. يعني الفرق انه من وعي. بس احنا نقول انه انا قبل مثلا كنت كثير اريد المجاملات من الاخرين والانفعالات والردات الفعل والى اخره. بس لما بدات على الإديوكيشن في مهاره معينه اتبنت فيني، انه التركيز بيكون على الجسد اللي هو ملكك، اوكي، معك فيك. يعني صحيت لقيته، نمت معك، صحيت وسط الليل بعده معك، افكارك بتشتت وتروح وتجي، يعني مش نوت ريلايبل، يعني مش دائما بتلاقيها، وبتتذكر وتحاول، وكمان الذاكره كمان يعني بتروح وبتجي، بس الجسد موجود وين ما رحنا. فاول شيء لما حدا صار ينتقدني من العادات اللي بنيتها، اللي مش ليش قال هيك، ليش حكى بهالاسلوب، ليش هالمعلومات، ليش وصفني بهالاسلوب، معلومات. الاول شيء اللي تغير انه التفت لنفسي وقلت في حدا قال كلمه، شو حيكون شعوري، شو حيكون ردات فعلي. وهو في كثير اساليب من نقول التامل او الوعي، هو الفت لنفسك، ركز على نفسك، صح. بس الجسد شيء فعلي، لما واحد يلمس لك الجسد، يمسكك هون هيك وانت تطبطب على الجسد او تمسك بكتافك، قد ما هو انت حاسس، وعيك مستحيل يتشتت، فبتركز بمكان معين، بنقطه معينه، بتحس انه ما حسيت، هلا وعيت قديش صدري يعني ضايق على نفسي. يعني فلما الواحد يصير يلمس ويحرك بنفسه، ليش هالدرجه ظهري يعني شادد. فكل الاشياء اللي هي مكبوته هون، متراكمه هون، متراكمه بجسمنا. ما هو الجسم دماغ، الجسم هو ذكاء. فمثل ما تفضلتي انت، قلت الكلمه صريحه وحلوه، انه جسمنا ما بيكذب. يعني يمكن هذا يحتال علينا شوي، يفكر باسلوب يرجع يغير تفكيره. الوعي بيزيد، الوعي بيقل. يفكر بحب يرجع يفكر بخوف. فوين مقياس، وين معيار هذا الخوف؟ وين الاشياء اللي بترمز احنا وين صرنا؟ جسمنا. حسينا بضعف، معناتها الوعي خف، مش قادرين نشد، مش قادرين نقوم، مش حاسين بخمول، حاسين بخلل، حاسين في نوع من الصعوبة، كأنه الواحد خلاص عم يستهلك كل طاقته ليتحرك. That's a sign. في شيء في الطاقة، في شيء بالحياة تغيرت جملتنا. والجسد مش الهدف ولا هي النتيجة، هي تعقب الأبرار، تعقب الحكم، وهي من أحد الأدوات اللي احنا نستخدمها. فما عم نقول احنا كبريديكيشن إنه هو المفروض الواحد يركز بجسده فقط، بس أتوقع إنشاء لموضوع الوعي للحواس، لا يتحسس لشو فيه وشو داخله، تبدأ المرحلة، تبدأ المغامرة في الجسد. عجيب. زين، أنا عندي سؤال. يعني ويمكن هذا يصير فيه خلط عند الناس، لأن في ناس مثلا تلقاهم رياضيين وعلى طول يتحركون وعلى طول يتمرنون، وستيل يعني تحس المجال الطاقي عندهم للحين في شيء. فشنو الفرق الحين بين الحركة اللي أنت تقول عنها حق الجسم والرياضة؟ يس سؤال رائع. وحتى أتوقع كان في مقابلة عملوها معي قطع فاونديشن كمان الصحة، التوعية الصحية خلال الفترة،
وقالوا لي شو رايك بالنسبه لقطر انه متوجهه اكثر للرياضه وال 2022 وهالاشياء كلها. وانا قلت لهم يعني بكل صراحه انا انبسطت لما رجعت من امريكا ومن كوريا، لقيت انه قطر كثير صارت متحركين، الناس صارت يعني نادر لما تلاقي كورنيش فاضي او نادر لما تلاقي الانديه ما فيهاش ناس عم تمشي او تتحرك. فالمجتمع بشكل عام اتجه للحركه، خطوه حلوه. بس هل هي الحركه تمعن؟ هل هي تحرك بالعقل؟ هل هي حركه عقلانيه؟ نقول mindful movement. is it conscious؟ هل هي بوعي؟ يعني في فرق مثلا لما الواحد يدمر بجسمه ويحمل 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 ويحس في الايجابيات من التمرين اللي هي مثلا السيروتونين، الاندورفينز، الدوبامين، كل الجوانب الايجابيه للتمرين، عشان اجت من وراء الحركه، حركه الامعاء، حركه الاعضاء الجسد، فبتفرز بهالهرمونات وبيحس بالايجابيات. ومن بعد بحس انه دمر جسمه، ما عرف وين الحد، ما عرف وين يوقف، ما عرف كيف يتحرك، ما عرف انه هذا مصدر الحركه كان الخوف. قد ما هو كان خايف اضطر يتحرك، قد ما هو كان مرتعب، قد ما هو كان قلق، قد ما هو كان محبوس، الوسواس دخل راسه، مصدر الحركه، حافز الحركه كان غير صحي مثلا، ما كان انه هو فعلا، كان هو فعلا. فالوعي للعواطف من الحركه شيء مهم. انا مثلا اعطي مثال، كنت انا ملاكم تاي بوكسينج ومحترف، يعني الناس تدفع لي تجو بيت بيبل اب. كنت موظف في نفس الوقت، وكنت اتمرن تقريبا 23 ساعه بالاسبوع، يعني المعدل ما بين 3-4 ساعات وطالع بالنهار. قبل وبعد بالإديوكيشن النموذج انقلب، كله تغير. يعني مثلا قبل كنت انا نوعا ما واعي، عشان انا بالفنون القتاليه من عمري 4 سنين، فمثلا الاكم، اضرب، اعمل كذا، فيها تعصبات، فيها الوحيد، فيها مشاعر مختلفه، بس عمري ما كنت واعي فيهم لحد ما ربطت العقل مع الحركه اللي هو صار مع بالإديوكيشن. فحتى لما رجعت للرياضه صرت اعرف انه هالضربه اجت من عنف، اجت من غضب، ما كانت متوازنه، ما كانت واعيه، وبالتالي حتى الذكاء عرض لي لهذا الشيء. حتى لما انا ضربت لقيت انه عرضت نفسي للخطر، فانا وعيت لا، كون متزن في الحركه. فمثلا كلوز، هيدي متوازنه، بلا شعور، بلا عواطف، ذكيه. وبعدين مثلا انا تراجعت بسرعه، لاحظت جسمي ارتعب وضعف، فحتى الحركه بحد ذاتها كان مصدرها من الخوف، فكمان عرضتني للخطر، عرضتني للاذى. فالنموذج كله تغير. وانا مش لانه وقفت وبطلت التمرين التحدي والاعتراف وكذا، بس انه انا انجذبت اكثر للبالإديوكيشن مره عن مره عن مره، ومكافأته كانت هائله، مكافأته كانت شيء رهيب. فلما الواحد يتحرك زي الكتاب، عم بيتصفح بالكتاب تبعه. فلما الواحد يحرك، خلينا نتصفح بالكتاب تبعنا، حرك، what does it feel like؟ شو الإحساس؟ شيء بضيق النفس، فعرفنا في عاطفة هون بتخص هالشعور، أوكي؟ وفي مثلا نحرك بالكتاف، شو هالألم؟ بلش الواحد يخاف، هالألم طبيعي؟ في نوع من كمان الوسواس هون، فهي كمان مرتبطة صح؟ نيجي نحرك في الظهر ونتصفح بالظهر، نفتح ملفات الظهر. اوه ماي جاد، كأني أول مرة بتعرف عليك، أنت موجود؟ صح. يعني يعني أنا فعلا جربت هالشيء، يعني أنا أتمرن رياضة وكل شيء، وكان عندي يعني وعي بسيط على الموضوع إن أنا يعني أطلع مشاعري أثناء الرياضة وكذي. لكن لما بديت معاكم في برين إديوكيشن أتمرن اللي هو تمارينكم الخاصة، قلت يعني وين القوة هذه اللي أنا يعني أطلعها في التمرين الرياضي العادي؟ وينها؟ ألو قوة وينك؟ ما في، اختفت. فيعني استوعبت إن ستيل الجسم يعني له ديناميكية معينة وغير عن الرياضة. وأعتقد أن الفجوة مثل ما قلت إن أنت تتريض بس أنت مو منتبه هذا مكان الشعور في منطقة معينة من الجسد.
فلما مثل ما قلت أنت يعني قبل كنت ملاكم لكن ما كنت منتبه على هالنقطة، لكن بعدين قدرت أستخدم الرياضة مع الكونكشن اللي سويتها بين العقل والجسم يعني ومع الحركة، فهني صارت قوتها أكبر يعني. صحيح صحيح. وإذا بناخذها في المراحل نحن مثلا إذا موضوعنا أنت المحور اللي رسمتيه الإطار وكيف ممكن نرفع بالوعي، هو أنا بقول لكم شغلة، الوعي شيء حلو. هو الإنسان الشفاء الذاتي عم يصير طول الوقت. هذا الدماغ بيحب يعالج بنفسه، هذا الجسد بيحب يشافي نفسه، هو عم يصير طول الوقت. بس كيف ممكن نمكنهم؟ كيف ممكن نساعدهم؟ نلقهم بهذا النموذج. هو عم بيصير يعني احنا لو ما عملنا شيء عم يتعالج، بس كيف ممكن نحرر هالعلاج، نسرعه، نقويه؟ فنحكي exactly الكاتاليست. فاذا نحكي بالجسد اولا نقول ربط، يعني انا بامن الواحد فعلا ما عرف الطاقه لين ما عرف الجسد فعليا، وما عرف الوعي لين ما عرف الطاقه فعليا مثلا. ففي اغلبيه العالم مثلا ممكن هون في العلم. طيب هل انت فعلا بالاساس عرفنا الطاقه؟ طيب نستخدم الجسد مثلا. مبسوط، جويفul، كيف شعور الجوي؟ كيف توصف حركتها؟ دانسينج. وحتى كان المعلومات طيب انه حرروا انفسكم. هل فينا نغني بقى على لحظه يعني بنفس الوقت نغني بس نفتح صوتنا لا لا لا، او مثلا نتحرك نرقص فورا اول ما حدا يقولنا، ان كان بالببليك ان كان بالمجتمع؟ هلا لو ما قدرنا نحرك هالطاقات الجوي اللي هي تغلب او لنقول تذوب بالمخاويف، شو السبب؟ الوايد مهم. ليش؟ عشان يمكن في اشياء اجت بالوسط. لا ما في اعتقادات، صح؟ في اشياء وقفت انه قالت انه لا مش مفروض، او المفترضات او لاخره. فاحنا نصير هون بالوعي، يجي الوعي. ليش ما قدرنا نتحرك؟ ليش ما قدرنا ننطق؟ ليش ما قدرنا نحرر؟ في اعاقات، مفترضات المعلومه بعد محبوسه. فشو اللي ضر بهذا لنقول الواعي، او لانه بهالاعتقاد او بهالفكر، او شو اللي نبه الواحد؟ الجسد، عشان ما قدر يتحرك، عشان ما قدر يطبق. فالجسد بيوعي لداخل الانسان فعليا. ليش ما قدرت تتحرك؟ ليش ما قدرت تتغني؟ ليش ما قدرت ترقص؟ فهون واحد يجي بدور الوعي، يجي بدور العقل. طيب اذا عرفنا كل الطاقات، هل الواحد فعلا حاسس قديش تقل الحزن في الجسد؟ هل الواحد قدر يتحرك؟ اكتشف قديش هو حاسس نفسه تقيل، مع انه بالميزان ما زاد وزنه، بس الثقل اللي بيكون حامله بالحزن او بالاكتئاب، هل هو فعلا واقعيا يدرك هذا الشيء؟ ما بعتقد الكل قادر قديش تقل الحزن. فبصير بصفى انه يا زلمه انا ما بديش احس بهالحزن، بصفى قرار والجسد اللي وعى هذا الشيء. فبعد ما نتحرك، طيب لنقول peace. What does peace look like بالحركة؟ يعني مثلا هاي power، بس هل هي power من غضب؟ ولا هل هي power من الطمأنينة مثلا؟ أو peace is this peaceful؟ ولا هل هي أشياء محفوظة؟ ولا أنت ماشي بالإحساس؟ Does it move like you feel؟ هل أنت عم تتحرك مثل ما أنت عم تشعر؟ وهون ربطت الجسد في الطاقة، وأدركت معاني الطاقات من خلال الحركة البراغماتية الملموسة اللي هي في الجسد. فلما واحد يتحرك this feels peaceful. كل ما يتحرك ويحرر في الطاقات، عرف طبيعة الطاقة، إنه هي كل ما تحرر أكثر من هيك الطاقة عم تتغير، الطاقة عم تخفف، الطاقة عم تتنور، الطاقة عم تتحدث بأشياء. كل ما تحركت جسمك كل ما زاد تحركاتك، وانت شعورك، التفاتك لنظرك لوعيك لجسمك وتحركاته
كل ما واحد حس إنه هو عم يحرر. ومن من أحد الأشياء العقل وظيفته إنه يحس. شو بيحس؟ الطاقة. فالجسد خلانا نستخدم الاثنين مع الثالث. تحريك الجسد، العقل حس في طاقات الجسد، العقل حس في طاقات العقل حس في طاقات الجسد. فوعيك للمواضيع هذه كلها بتزداد لما يكون عندك أدوات ملموسة فعالة. فهذا الشيء اللي أنا باكد فيه بالنسبة لتجربتي. نيجي لموضوع الطاقات للوعي. طيب كيف نمرن الوعي؟ في أنا أخذت كورس مع حدا للتأمل، أو جربني لموضوع التأمل. قعدني بوضعية التأمل وقال لي شو تحس؟ بقول له حاسس بضيق. طيب ادخل قلبك. اوكي حاسس بضيق. شو هو الضيق؟ حاسس نوع من الضيق كأنه خانقني شوي، هلا ارتفع لرأسي كمان. يعني بالوعي عم بحاول وجسمي ثابت، عم بحاول يعني اتصفح بين بالاوراق شو هذا الملف اللي فيني. طيب شو بتذكرك، شو بذكرك في هذا الشعور؟ والله بذكرني والدتي لما كانت كذا كذا كذا. طب انت عارف انا الشيء اللي عم بفكر فيه طول الوقت وهو عم بيمشي فيها التمرين، لو ما كنت انا بمرن وعي انه يركز لطول هالفتره وما يتشتت، هل كان ممكن اتبع بهالتركيزات مثلا؟ ما أتوقع أن كل الناس عندهم هالإمكانية أو بمبدأها إنه يركزوا بطريقة مستمرة وعميقة ومتكاملة بهذا الأسلوب لمدة طويلة. It's hard. وكيف نمرن الوعي هذا اللي هي أعلى الأفق للوعي، هي spirit أو الروح، للجسد عشان شيء ملموس. فإحنا مثلا بنشد منطقة واحدة بنضلنا شادينها حاسين فيها. كل ما احنا قدرنا نثبت هالوضعيه، انت كمان عارف ممكن تحكي باسلوبك، كل ما ثبتنا بهذه الوضعيه، مثلا نقول نرفع ايدينا ونرفع رجلينا حاسين بالمعده، وما فلتنا بالحركه حنضلنا نحس بالمعده. طب هذا نوع من التركيز، جمعنا الوعي كله بمكان واحد، فوكس بنقطه واحده وما تحرك. إذا حاسين بألم، الله لك الحمد، الألم شيء عجيب عشان بيوعيك وبيركز حياتك بمكان واحد، ما فيك تتشتت، مستحيل تهرب منه، فهو واضح ووجيه. عشان كذي صعب محمد، يعني وايد ناس ما تقدر على هالشيء. يعني مجرد ما توصل، يعني أنت مع الحين إحنا قاعد نتكلم الألم الجسدي، في ناس يعني في تشافي الألم العاطفي اللي هو يسمونه emotional soreness ما تتحمله، يعني صعب يفهمون انه هو جزء من الرحلة، فيصير تركيزهم لحظي وكأنه يعكسون هذه اللحظة كأنها خلاص هذه بتصير، يعني الألم راح يبقى معاي إلى الأبد. فنقطة الألم وايد مهمة. يعني أنا حتى خلال التمارين اللي تعلمتها معاكم في البداية يعني كنت خلاص يعني أحس إن يعني جسمي أصلا يصير حار وأحس إنه مو طبيعي يعني. فبعدين مع الوقت ومع التكرار كل يوم خلاص يعني بدأت أحس إن جسمي صار أقوى، الألم يعني بدأ يختفي في أماكن، مثلا الإيد خلاص راح completely، الريل قاعد يصير أقوى. فيعني الألم يعني حتى ذاك اليوم مع ماستر داي معاكم في برين education قاعد أقول لها أن اكتشفت، وممكن الناس يضحكون علينا وأقولها شيء، بس pain is peace. قلت لها الألم هو السلام، الألم هو يعني لو تعكسه هو السلام الداخلي. فشيء عجيب يعني. إيه فعلا. يعني إحنا إذا ناخد يعني نطلع شوي من موضوع الجسد تحديدا بس ونحكي بموضوع الوعي، حتى بالمعاني. يعني إذا الواحد أخذ المعاني، حتى المعنى للألم بيتغير مع الوقت. كل ما زاد الوعي بيصير صفى الألم صديق، إنه هو وعاك. يعني يمكن ما قال لك الإشي اللي أنت حاب تسمعه، بس قال لك بالحقيقة وكان صريح معك إنه هذا الشيء فيك وسوري، بس أنا جاي لنبهك، أنا جاي لساعدك، وعم بعطيك إياها زي ما هي بدون خيوطات. عمل اللي بدك إياه، يعني افعل به ما تريد. الدور عليك هلا. يعني اللحظة اللي تتقبل فيها الألم 100%،
خلاص يروح، كنا قال لك خلاص انت سمعتني اوكي يلا مع السلامه ويروح. ف يعني بس هالشيء يحتاج اراده قويه، ويحتاج ان الواحد يعني يكون صبور مع نفسه. نرجع لنقطتك انت الاولى انه هي بالفعل هذا what do I do. اذا بنحكي موضوع الدماغ وصلته مع الجسد كلها عادات فكريه، نمط فكري، نمط حركي، نمط عاطفي، نمط يعني pattern. فاحنا ممكن نعود حالنا على نمط معين. فمثلا اذا كان واجهنا الالم، هل الهروب منه او الاتجاه اليه او معه؟ فهذا كمان بده تعويض على فكره. هذه كمان مهاره بس ممكن ندربها. فمثلا لما نوصل للالم نبعد ولا خلينا نكتشف. كمان هذا النوع من التفكير بيجي من التعويض للاحساس بالجسد. فبتصفي كل همومنا الحياتيه تعكس اللي عم بيصير معنا وتقبلنا للاشياء اللي حاسين فينا بالجسد. فهذا النوع من التست، هذا الامتحان للشيء الخارجي. واحنا حتى ببرين اديوكيشن في 3 مراحل لنقول للستدي، الممارسه. استدي بالقواعد، يعني هي القواعد صح ممكن تسمعها من شخص، من برين ترينر، من جايد، من ماستر، من كتب بالقواعد. طيب second level of study اللي هي الثانيه الممارسه، البراكتس. فكيف ممكن نطبقها حركيا فعلا؟ يس، فممكن نمارسها. طيب قلنا الاعتقاد او نقول القواعد انه وين اتجه الذهن وين اتجه العقل يتجه من وراء الطاقه والمانيفستيشن والى اخره. كيف نشعر فيها؟ كيف نقدر نطبق فيها بالممارسه؟ طيب لو انا مثلا وقفت وعي صار في معدتي او نطبق فصفى تركيزي مجرد هون عم بحاول اجذب صح الوعي باتجاه معين، هدف واضح وسط المعده او اسفل المعده اللي هي الشاكرا الثانيه او احنا نسميها بالكوري دانجان. نقطه يعني احنا بنفهم من القراءات مثلا هذه نقطه تتكون فيها الطاقات مثلا. اوكي تفعلها تب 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 تب. ما عم بحس او عم يتشتت تفكيري، برجع انا بركز الوعي بمكان واحد وبطلع بزفير كل الاشياء الافكار اللي بتجيني. برجع بركز تب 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 تب. نحط ايدنا حسينا حراره ما كانت موجوده. طب هذه الحراره شو؟ طاقه. طب هذا انا فعلا اخيرا حسيت فيه طاقه. الخفه اللي انا حسيت جسدي من بعد ما حركت وبشكل مستمر وبايقاع مستمر وبنقطه واحده مستمره انا فيها تب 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 تب. حسيت في تغير في الطاقه. فهون اثبتنا بالقواعد. المرحله الثالثه اللي هي study of living، كيف نتعايش مع خلاص لايف ستايل اكزاكتلي. فمثلا اذا احنا ضلينا نركز بنقطه واحده نجذب كل الطاقه بس المعلومات. فكيف ممكن نحرر الطاقات نجذب عقلنا باتجاه مختلف لشخص لجسدنا؟ طب احنا ضلنا نطلع بندور على الصديق، بندور على الكتاب، بندور على النتفليكس، بندور على كذا، بندور على كذا. طيب اوكي بوعينا وين نتجه عقلنا؟ عشان الجسد له اتجاه صح؟ اي اتجاه اي اتجاه اي اتجاه اي اتجاه له اتجاهات. من وين نتجه عقلنا اذا ادركنا فعلا كله للخارج في اتجاه. فنلفت اتجاهنا لهون، وهذا جسدنا اللي بيعلمنا بهذا الشيء. عشان لما نتجه لتحت طاقتنا تتجه لتحت، وهذا بيهدى وبيبرد وهذا بيدفى بيصير بحالة صحية أكثر. ف هذول الثلاث مراحل اللي احنا بنقول عشان ما ننكر بالقراءة والكتابة إلها فائدتها بس إلها حدودها، يعني إلها توازن كمان. إذا الجسد هو الوسطاني اللي من تحته العواطف والمشاعر والطاقات ومن فوقه المعلومات، وقد ما هن هدول بيتحركوا نرجع لشيء ثابت. زين شلون احنا الحين قلنا السؤال ان شلون ممكن الحين خلاص احنا خلينا نقول وصلنا مرحلة اللايف ستايل،
فشلون احنا ممكن فعلا يتغير واقعنا لما احنا خلاص وصلنا مرحله انه هو كلايف ستايل. فشلون انا راح يزيد وعي، شلون خلينا نقول مثل ما قلنا ان الجسد يكون بوابه ومنفذ حق عالم جديد، حق قصه جديده. يعني انا شخصيا تجربتي حسيت بهالشيء. يعني قبل كان عندي ان لما احس في المشاعر انجرف وراها على طول، وصعب يعني مع كل الاشياء، مع وعي. حتى قبل لا يعني اتمرن معكم في برين اديوكيشن كنت اقدر اطلع نفسي من المشاعر، بس ياخذ وقت، يعني ياخذ يعني مرات ساعه، مرات نص يوم، على حسب حجم الشعور. لكن مع الحركه وبدا يصير كلايف ستايل، لان انا الحين يوميا اسوي هالاشياء، فصار لي جراوندينج جدا سريع. يعني ان انا ارد اتوازن واطلع من ان يعني اشوف مشاعري كأنا شاهد، يعني على شاهده على هذه المشاعر وليست المشاعر، وشاهده على افكاري وليست هذه الافكار. وحتى التامل صار اسهل. يعني قبل اول ما بديت 10 دقائق، شنو 10 دقائق، شنو يوم اتامل. فالعشر دقائق الحين صارت كأنها دقيقة، يعني من كثر ما أنه صار الشيء سهل. مجرد أن أنا فصلت نفسي كأن أنا الشاهد على كل ذلك، أنا مو مشاعري، أنا مو أفكاري. فنتيجة هالشيء، نتيجة اللايف ستايل، حسيت أن التوازن صار سريع، ما في انجراف سريع، ما في انفعالية، خلاص يعني كأني طفيتها. فهذا يعني أنا شخصيا حسيت فيه كذي. فما أدري شو ممكن تشاركنا من تجربتك أو من تجارب الناس اللي جربوا. فأنا أرجع أسألك عشان كان كمان لي فضول إلي كوتش ريم. أنت مثلا هلا لما تواجه المسائل هي ذاتها، لو نقارن مثلا قبل شهرين أو 3 أشهر صار فيك موضوع لنقول متكرر رجع بيعيد نفسه، ما نكبر فيه، ظرف معين مع شخص آخر أو نقطة معينة أو موضوع محدود. إذا جاكي قبل شو عملتي؟ وإذا جاكي هلأ فعليا كيف تصرفتي؟ والتصرف عم بحكي بالفعل. أنت مثلا إذا عندك في مثل بسيط ببالك فيك توضحيه مثلا. أنا كمان عندي فضول أعرف كيف أنت عم تستخدمي، عشان كل واحد استخدامه للقواعد مختلف. يوناني شلون قاعدة أستخدم؟ شنو قصدك؟ لما يصير فيك هذا الظرف تحديدا، مثلا أي شيء تتخيلي أو تتذكري، أول شيء بيوصل لبالك إنه ظرف معين وصل لك، كيف كنت تتصرفي؟ كيف صرت تتصرفي هلا، أو شو بتعملي فعليا؟ يعني طبعا أول شيء الشعور يكون تكون وايد مشاعر، فيصير overwhelming في اللحظة نفسها اللي يجيني فيها الشعور. بعدين أحاول أستوعب إن يعني مع هذا كله قاعد يصير داخلي، لكن في جزء مني منتبه ويقظ وقاعد يشوف إيش قاعد يصير. فكأنه أسمع هذا الصوت يعني داخل نفسي يقول لي إن لا ريم انتبهي، ترى هذه يعني مرحلة المشاعر وأنت دشيتي في الشعور، وكأن صرتي أنت الشعور. وأنا كنت دائما أقول يعني حتى في اللايفات اللي طافت وبعض البوستات إن في فرق لما أنا أكون الشعور، وفي فرق لما أنا أشوف الشعور كأنه هو جزء مني مو أنا جزء منه. فهذا الشيء، هذا الوعي يعني دائما الحين من أول ما تيني المشاعر أشوفه على طول، يعني أنا إن أنا الشعور هو جزء مني. وبعدين أتنفس مرات، يعني مو ضروري أدش على التمارين على طول، بس أتنفس وأغير مكاني وأتنفس وأحاول أركز على النفس. ومرات يعني أسوي لي حركة بسيطة، يعني أحرك إيدي مثلا، أطبخ أو أتمرن يعني يوغا أو أي شيء بسيط، يعني مو ضرورة تمرين قوي ولا تأمل هذا. لكن لما نسوي التأملات الحركية اللي تعلمتها معاكم، يصير هذا الجزء المنتبه أقوى، ومجرد ما هو يصير أقوى معاي فخلاص يتلاشى الشعور وكأنه لم يكن يعني. فهذا عجيب. حلو مثل حلو حبيته. أنا كمان مني لنفسي لما أحس إنه يعني هلا وصلت لمرحلة إنه مجرد قرار إنه ليش أنا معصب، قرر اسحب الغضب وده سل. بس بدايات الشخص لما واحد يجي يبلش موضوع الوعي ويوعى على نفسه ويدرك، أوقات أسهل شيء الواحد ممكن يعمله هو الفعل والحركة. يعني مثل ما أنت تفضلت، تغير مكانك.
اذا كانت الوضعيه ثابته اقعدي روقي صحيح. حركي. يعني مثلا لو انت منك لحالك، يعني مثلا انت عم تقري وكمشتي حالك او شفتي نفسك اخذت بالوسواس وبالفكر وكذا، طب شو اعمل هلا؟ ف بعد عم فكر شد افكار حررهم على طول. فمن اسهل الاشياء اللي ممكن الواحد يعملها بالجسد، او مثلا حاس حالي مش متوازن وفاقد طاقتي ويا الله شو اللي حخليني اركز هلا، في تنفس فعليا، بس كمان عشان فيني قلق التنفس منه عميق ومنه منتاج يعني مش حاسس بالنفس اللي نقول العميق المتكامل اللي انا حاسس فيه. فممكن نحرر في الجسد، نفتح بالقفص، نفتح بالصدر، نفتح بالظهر، اي شيء تحركات نحس جسمنا انفتح، وبالتالي حتى خلينا مجال للحجاب اللي هي تحت الرئه تفتح بشكل اوسع، فحتى النفس بيتاثر من وراء حركه الجسم بعد اضطراب النفسي. ف بعدين نجي اوكي ناخذ نفس بعده عميق وبعده شديد وبعده ثقيل. شو فينا نعمل؟ حرك الاكتاف اللي موصوله في الصدر. طبعا مع الوقت ومع زياده الحركه بصير الواحد يتمعن ويوعى اكثر شو اللي موصول بشو. اذا النفس، الرئه، القلب، الصدر، ففي عندنا المفاصل اللي حول منها، نحرك بالاكتاف، نفتح بالعمود الفقري اللي هو بيمسك بالقفص بشكل عام، نفتح بالصدر اللي هو بالتالي كمان بيأثر على الحجاب اللي هو تحت الرئه، نسوي استرتشات لجنب، او حتى تغيير شعور الطاقي اذا بحسس بخمول وتعب. كيف حس حالك انه تحس انه مثلا حاسس بدك تحس انه في طاقه، شيك موف كانك انت منتاج. فانت لما تتحرك فهذا هو المعنى، ان شلون جسمي يكون باب. الحركه هي كأن انا فتحت الباب وقلت حق المشاعر هذه تطلع، مجرد ما المشاعر هذه تطلع والافكار تطلع فانا انتقلت في الوعي لا اراديا، يعني صار الشيء اوتوماتيك. لان في واحد هنا يقول ليش ما ترجعون حق الموضوع الرئيسي، الجسد بوابه للوعي والابتعاد عن تفاصيل المشاعر والتامل والتفرعات المختلفه. لان هذه بالنسبه تفضل. It's true. بالحكي اللي قلتيه صح، وهو المصدر صح، بس اسلوب اكتشاف المصدر صحيح. من احد الاساليب اللي ممكن نستخدمها هو الجسد. فانا مع هالفكره. يعني مثلا ممكن ناس تقول انت عم تهرب من الشعور، لا شرط، حسب النيه اللي انت فيها. اذا احنا نحرر بالعواطف نحرك، وممكن نزيد العواطف اللي نقول السلبيه عواطف ايجابيه، عشان هي الحركه بتؤدي لهرمونات، تفريز هرمونات ايجابيه. فمش انه احنا امنا بالسلبيات، مش شرط، ممكن نضيف بالايجابيات، بالتالي توازنوا بالنسبه للشعور، ركزتي اكثر بالايجابيات. بس هل حليتي في المصدر الشعور السلبي؟ مش شرط. بس انا من تجربتي الخاصه، من احد الاشياء اللي هي بتساعد في التعمق هو إحساسك لجسدك بالأسباب. فإذا حررت الجسد ورجع للشعور، ليش بعده موجود؟ هذا شعور جسدي فعلا، معناتها في شيء أعمق. لازم أنا أحرق الجسد أطلع، عشان ممكن حتى نكمش حالنا نستكشف بأسلوب غلط. ليش عم نفكر بالحل؟ ليش عم نفكر بالمصدر؟ هذا تفكير. مستحيل أي فكرة توصل لك بالوعي حل إشي باللاوعي، عشان أنت مش واعي فيها. فكيف ممكن تحكي؟ في شغلة أنت يعني دائما تقولون عنها في الكورسات، إن إحنا لما نحرك الجسم هو يعني المستوى الأول، يعني عشان نصعد إلى المستوى الثاني اللي هو المنتل بودي والجسم الطاقي والأشياء هذه. لأن أنت قلتوا إن الجسم كأنه هو الآرمر، هو يعني واقف بالمرصاد يحميك من كل شيء. فبالعكس أنا أشوف أن مع الحركة بالعكس وايد فهمت نفسي وفهمت مشاعري، وما أشوف أن أنا قاعد أسوي عشان أتفادى مشاعري، بالعكس هو قاعد يطلع لي مشاعري أكثر وقاعد يدليني الدرب وين. عشان شيء أنا أحب أسمي الجسم هو البوصلة، هو يقول لي هني لا، هني لا، سيدة لا، يمين يسار. فشيء جدا عجيب.
انا معك 100%. انا بايدي بهالنقطه فعلا، وحتى النقطه اللي قبلها. فاذا بدنا نحكي موضوع الحل، اذا الواحد حد فعلا يعني حد مثلا الاسباب، يكمل، يتعمق، يحفر. فمثلا اذا كانت النية مهمة بالنسبة للوعي. إذا كانت النية إنه أنت تحرر في الطاقات، حررت الطاقات، فرغتها، فتحت المسارات الجسدية اللي موصول بالعاطفة والطاقة، فحتحس إنه الطاقة عم تتحرك، تحس العواطف عم تتحرك. أوكي، حررت. بدك تكتشف، بدك تحفر أكثر. فمثلا نثبت وضعية معينة، نجذب الوعي لها. أوكي، شوي شوي عم تتفتح. اوكي، شيء مثلا رجلي متى شيء مش مريح. اوكي، كيف ممكن نتعود انه هذا الشيء مريح لفائدتنا عشان نعدي هالمرحله، هيدي الطبقه، ونصير ننزل كمان شيء اعمق. فالوعي لا وعي كمان بتعبير الوجه. فخلينا نريح الوجه، نعلم دماغنا انه هذا الشيء طبيعي، انه هذا الشيء موجود هنا. مش انا الالم، مش أنا المتألم، هذا الألم موجود، ملكي، معي، it's mine. أوكي، accept, breathe out. ارتاح. go deeper. go deeper. الطاقة بلشت تتغير، بلشت تتحرك. لقيت سكين وصلت بمعدتي. oh my god، اكتشفت شيء جديد. أوكي، مرحلة جديدة. حتوصل للجهاز الحوفي لا شعوريا، عشان الجهاز الحوفي موصول بالحركة. فحتوصل لعواطف، يمكن تحس نفسك دمعت شوي. هالقد أنا موجوع؟ No, that's emotion. That's hidden somatic emotion. فنحس ونضل نتنفس. لين متى؟ طب حتى هذا الملل شعور، معناته في شعور فيك. شو الغلط؟ 1 minute no issue. يعني مش إنه إيدك حتتعب. انت كثير اوقات قاعد هيك طول الوقت، ما تعبت؟ اكيد وحده وكل وزنك فيها، ما تعبت؟ فمعناتها باللاوعي احنا بنقول يس، تتذكر الموقف. فحتى من بعد العاطفه كمان تيجي الذكرى. تذكرت ابوي، مش غلط ولا في معناتها عرفنا في عم نتصفح، صح؟ فنمسك. اوكي، دونت جيف اب. ceaseless self challenge، التحدي للنفس كمان. هذا نتعلمه من خلال الجسد، الاصرار والاعتماد، انه تثق بنفسك. شو ما صار ما حيأذيك. طلع، ارتحنا. طبقة ثالثة وجانا الخوف. exactly. وبعدين بس بهالحركة هذه أشفل الجسد، يعني صار كل جسمك يرجف، وانت تقول يا الله انا بس صار لي دقيقتين بهالحركه، ليش جسمي قاعد يرجف؟ في وحده تقول انا صرت سويت الحركه وتذكرت ابوي. يعني انت صرت في هالحركه هذه قاعد تصعد في سلم هاوكينج. انت بالضبط قلت مشاعر، يعني قلت حالات، قلت ان انا اتقبل. فانت لما تتقبل انت صعدت في الوعي اوريدي. انا اتقبل، وبعدين اكتشف بعد ما انا تقبلت انه كان عندي خوف، كان عندي كذي. فانت الحين لما وصلت حق التقبل فشفت الحالات اللي تحت، اللي هو الحالات الشعوريه اللي ممكن الواحد يعيشها. يعني فعلا قديش في العواطف والطاقات تنجذب زي العقل. يعني اذا احنا شكينا انه احنا تخلصنا من الخوف، حيرجع الخوف. حتى لو شكينا فيه انه تخلصنا فعلا، لو تخلص فعن شيء رجعنا لقيناه. فهو الطاقات منها معتمده. بس لو عرفنا هو اصلا الطاقات متقلبه وتتغير، ما بنعتمد عليها، نعتمد على الفعل والقرار. بنعرف ندرك فعلا ان من وراء هالعواطف، من وراء هالطاقات في اعتقادات اللي هي بالعقل الباطني، اللي هي بتصير بالعواطف. ليش مثلا لما واحد ينضرب واحد يبكي والثاني بيعصب؟ او ليش مثلا واحد لما يوصل البلد الواحد بيحزن، الواحد والثاني مثلا بيحس شو ممكن يحس؟ باليأس مثلا. في منها بالأسباب، وهذا نوع كمان من الاكتشاف.
العلاقات من احد الاكتشافات، يعني احد الاشياء اللي نكتشف فيها بالمعاني او حتى بالجسد. انا بعطيكم مثل شخصي. انا لما كنت قبل ما بلشت برين اديوكيشن، من احد الاسباب اللي انا لقيت برين اديوكيشن كان عندي ماستر للمارشال ارتس فنون قتاليه، وانا كان فيني لنقول اضطراب بموضوع الثقه بالنفس، الثقه بالاخرين، بس هو غطالي هذا يعني لنقول هي كفرد ات بثقته فيني، انه هو امن فيني. فانا كنت على الاقل بشكل صحي، عشان هو كانت فنون قتاليه، مش انه اشياء سلبيه، يعني كان شيء صحي، نمط صحي انه الواحد يتحرك ويتعلم ويتادب بمهاره برياضه معينه. فكان شيء صحي، بس هو يعني غطى على خلل بنقول. لما هو مثلا عرضني بشيء معين، انه انا حسيت انه هو خذلني، يعني كفتنا بعلاقه رسميه انه بزنس، وعملنا شراكه مع بعض وانسحب. فانا حسيت انه هو خانني، ومش خانني باسلوب صديق او ماستر، انه كانه كاب تقريبا، عشان انا كمان جيت على الماستر بالفنون القتاليه لفتره طويله. انا كنت الومه انه هو كيف قدر يخذلني هيك او بلا بلا. واحنا بنكون بهذا الوعي نتذكر بس اشياء صار، ايش كيف هو خذلني، كيف هو كان العيوب اللي كانت فيه، كيف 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 الى اخره. بس هذا لا تنكر انه انا بعدين ادركت انه اصلا كان فيه نقص الثقه، عشان واحد بيغطيها وانسحب. طب شو غلطه؟ هو فقط انسحب. اللي اتضح انه كان في خلل. ليش انا بحاجه غطى هذا الخلل؟ انسحب. شو كان القرار؟ قرار نفسي، قرار هو من حاله، قال I don't want it anymore وانسحب. شو الغلط؟ الناس تغير رأيها دائما، الناس تغير علاقاتها دائما، ناس تتزوج وتنفصل ومن حقه I'm not happy anymore, I don't want this anymore. عادي طبيعي، الواحد دائما بتغير وبتخير. طلع فلقينا بالنقص. بس أنا من خلال الحركة، لما أنا حسيت فيزيولوجيا من أحد الكي جونج، لسه ما كنت أنا عضو ممبر الكيف، وحسيت في الراحة الاسترخاء من خلال الحركة، وفجأة دموع بلشت تنزل من عيني، من بوسط الحركة دموع بلشت تنزل من عيني. وأنا بعدين تذكرت كل الأشياء اللي هو قدمها إلي. كيف هداني، كيف قدم لي بوقته، كيف أعطاني، كيف كل هالسنين. وبعدين كأني يا الله أنا كنت عم بنكر كل هالأشياء طول الوقت، ماسك بس بالذكريات اللي هي معينة. فهذا بنسميه إحنا بالعلم state dependent memory. لو دورتي على ويكيبيديا state dependent memory بتلاقي إنه ترى راح يسكر اللايف، فخلني I save it ونفتح واحد ثاني. تمام؟ sure. أوكي. اوكي تمام. اوكي فتسيب على فكره. سيبت على يقدرون يشوفون 24 ساعه، بعدين ابقى اسيبته ان شاء الله. فانت كنت عند النقطه اللي تقول مع الحركه بدات تنزل. فانا ادركت انه فعلا من خلال الحركه الواحد لما يحس بالامان، لما يحس بالثقه بالذات بالنفس، هي بصراحه شيء فيزيولوجي يعني بالجسد. الواحد يسأل نفسه أنت وين تحس بالأمان؟ بيقول يمكن مع زوجي، مع عائلتي، مع كذا ومع كذا مع كذا. طيب نسأل سؤال، لما واحد غريب يمرق عليك وترتاح له وتطلع له كل قلبك وتحكي له اللي جواك ومتعرفه، هل هذا فجأة صار زوجك، صارت زوجتك، صار بيتك، صار عائلتك؟ لا، هو الأمان إحساس، شعور في داخل الجسد. فأنا لما كنت في الحركة وحسيت في الراحة فيزيولوجية من خلال الحركة، هون دمعت ووصلت اللي احنا بنسميه بالجهاز العصبي اللي هي الباراسمباثيك ستيت او الهوميوستاتيك، انه هي العلاج نقول. فطلعت دموعي. ولما حكينا موضوع state dependent memory،
الحال اللي فيه وعينا تجذب ذكريات. فلما يكون احنا وعينا متعصب ومنرفز وكذا، كل الذكريات اللي هي بتكون من يعني بنفس النمط بنجذبها. فلما يكون وعينا بحالة رياحية بنجذب الأشياء الثانية. فكيف نقدر نوصل الوعي لهذا الإحساس لما يكون إحساسه للجسد كالتالي. How do you make your mind smooth? Make your body feel smooth. كيف تريح عقلك؟ ريح جسمك. عشان هو أصلا مجرد ما تروح ما تقول أنا ارتحت، هذا وصف عقلاني، إنه أنت في عقلك حسيت بجسمك إنه هو مرتاح فعلا. فبالتالي العقل عكس الجسد. فلما وصلت لإلها دمعت وتذكرت كل اللي عطاني، كل اللي هو قدم لي، كل اللي هو يعني ما يعني. فوصلنا لموضوع الامتنان. فحتى من خلال الجسد سبحان الله وصلنا لامتنان لهذا الشخص ومحبة له، إنه شو ما كان هو كان عم يغرق، وهو مجرد سحب. هو بنفسه كان عم يغرق. هل فيني لومه؟ كان عم يغرق. ليش عمل فيني؟ ليش كذا؟ لا، اللي عمل اللي هو السحب وعرضك للخلل اللي كان فيك. فأنت هلأ حسيت بالخلل اللي كان فيك. يعني محمد، شنو جواب السؤال اللي هو شنو اللي تأثيره أقوى على الثاني، العقل ولا الجسد؟ فأنت الحين ساعة قلت إن الجسم لما تحركه يعني ما تريح جسمك راح تريح عقلك. بس أوكي، سؤال حلو. سؤال أجاوبه بأسلوب آخر. شو الصلة ما بين العقل والجسد؟ There is no connection. أوكي. فيش صلة. Because it's the same thing. كيف بتقول إنه القلب يتفوق على العقل أو العقل يتفوق على القلب أو القلب يتفوق على الجسد؟ يجوا مع بعض، وفي سبب لهذا الشيء، إنه هن يجوا مع بعض، وكلهم لنقول مراحل للذكاء أو أجزاء لذكائنا الكامل، الذكاء الإنساني، التكنولوجيا اللي كانت فيه. فهذا الذكاء فطري موجود فينا، بس احنا ما عم نستغله بكامل. فأنا الأقوى. هلا الجواب النهائي إنه nothing is more powerful than the other. It's all the same. Mind is the body is the mind. Brain is the body is the brain. كله بيعكس بعضه. بس لنقول إذا بدنا نحكي بموضوع التطبيق والفعل كطاقات، الفكر إلها طاقة، بس اللي أقوى من الفكر هي العاطفة، واللي أقوى من العاطفة الفعل والحركة. وقد ما أنت تمنيت، قد ما أنت سبحت ودعيت وبآخره، هذا كله هون بتمعنك، بتفكيرك، بخلقك لهذا الشعور، لهذا الدعاء، لهذه الكذا. بس اللي أكثر منه لو شعرت فيها اللي هي العاطفة. بس اللي أكثر من العاطفة اللي هي الحركة، عشان أنت آمنت فيها لدرجة إنه أنت سعيت فيها، كملت فيها. فكلك من لك بداخلك آمنت بالدعاء. فربك مش هيساعد حدا اللي هو ما ساعد نفسه. when you bring it to action, that's most powerful. Always most powerful. Not because action is by itself powerful, but by bringing it to action, you overcame thought, you overcame emotion, you overcame everything لتوصل للفعل. فبالتالي الفعل هي أكبر مقياس للقوة. وحتى لما نسأل نفسنا شو القرار الصح اللي قدرتوا تفعلوه؟ صعب السؤال. اختار كذا ولا كذا ولا كذا. اللي قدرتوا تفعلوه هو اللي مكتوب لكم، وهو القرار الصح عشان قدرتوا تعملوا فيه. صح. فبالتالي تبرز الحركة أكبر نوع من القوة، إنه this is most powerful عشان عملنا. that's it. عجيب. That's it. طيب أتوقع كيف يمكن لأول جلسة. كيف؟ أقول أتوقع غطينا يعني الأسئلة. يا أتوقع كيف يمكن لأول جلسة يعني
تسأل إن شنو علاقة الجسم مع الكون يعني طاقيا، وشون ليش الصلاة لها أوقات معينة، وكيف ممكن احنا نستخدم الخشوع يعني في الصلاة. فما أدري إذا داعي في الموضوع. أنا يمكن يعني كلها نقاط كبيرة وواسعة، بس أنا يمكن لنقول موضوع الصلاة والخشوع. أنا أول ما بلشت حاحكي فيها بس دقيقة بس عشان نختم إن شاء الله. موضوع الخشوع والسكون. السكون والخشوع اثنيناتهم شعور، والشعور هذا مثل الأمان بالجسد. فأنا عمري ما حسيت في السكينة أنه تسكن في هذا البيت. صحيح. مثل ما سكنت بعد ما مرنت حالي أنه أنا ارتاح في هذا البيت فعليا في الجسد. قد ما أنت عرفت كيف تريح في جسمك، ريحت في نفسك، ريحت في عقلك، فبالتالي سكنت. يعني إذا البيت هو وين أنت حاسس في رياحية، بلش ما تسكن في جسمك وتريح نفسك فيه، وتوسع فيه وتنظف فيه وتكنس فيه وتحرك فيه وتريح نفسك في جسمك. فكل ما سكنت في جسمك، فكنت أنا سبحان الله كنا أنا أول ما بديت وكنت أصلي كانت الدمعة والبكاء يجي منها تطلع من عيني طول الوقت، وأنا ما بعرف شو كانت الأسباب. هل هذا اسمه خشوع؟ ما لست أدري، بس أنا عارف أنه كنت نقول أسكن بمكاني. السكينة هذا كانت يعني بصفاتها شعور فيزيولوجي. وأتوقع بتمرين الجسد، وإذا كان هدفك، وكمان نرجع لموضوع الوعي والنيات، إذا كان الاستوعاب إنه هدفك النية إنه أنت ترتاح في جسمك، ترتاح في صلواتك، ريح نفسك وريح جسمك. وبالتالي هذا التعويد، هذه المهارة لنقولها، تزداد وعيا فيها وتصير تطلبها كقرار. I want to relax. وحتى أنا مثلا لما الناس تلمسني مثلا إنه ظهري أو كتفي، يمكن لقوني متشنج مرة، يا بوم جلي فبصير صفة. حتى تمكنك على الجسد بصير قرار. ليش؟ عشان صار في تواصل شديد بينهم، قريب متقارب بينهم، بين العقل والجسد. قد ما هن فعلا صفة، هن ذات الشيء، فالقرار بيؤدي للنتيجة بالحالتين، العقل والجسد. عندي سؤال بعد ممكن يكون مقتبس من الأشياء الناس اللي قالوها. الحين احنا لما قلنا أنا أحس في سكينة وفي الخشوع، يعني أحس في الخشوع لما أكون في سكينة داخل جسمي، أكون في أمان داخل هذا الجسد. فمع نحن الحين لما نتحرك، سواء حركة الصلاة أو الحركات التأملية اللي يكون فيها سكينة ونستشعر فيها السكينة في جسمنا، شنو علاقة هذا مع يعني هي فيها رذمك يعني حتى أنت من ساعة قبل شوي لما كنت فيها إيقاع. فشنو علاقة هذا الإيقاع مع الإيقاع الكوني؟ يعني أنا بالنسبة لي واضح، بس ودي أن أنت تتكلم فيه أكثر عشان اللي موجودين يفهمون. لا والله بالعكس، بدي أسألك أنت شو جوابك فعلا. أنا بدي أسمع منك. جوابي إنه يعني كل شيء، يعني الله سبحانه وتعالى لما خلق الكون خلق معنا الحركة. it's just about إن إحنا شلون نوازن حركتنا كبشر مع حركة المخلوقات اللي في الكون كاملة. فبالنسبة لي الصلاة وضعت في أوقات معينة لنتوازن مع الحركة الكونية في هذا الوقت. يعني نفس الشيء لما أنا أتحرك في رتم معين، في نغمة معينة، في رتم معين، فأنا قاعد أتوازن مع الرتم الكوني. وخصوصا أنت ذكرت نقطة مهمة، لما يكون في داخلي سكينة، لأن قوة اتصالي راح تصير أقوى في هذه اللحظة، غير لما أنا أكون قاعدة أسوي شيء وبنفس الوقت أنا قاعدة أفكر في شيء ثاني أو مشغولة في أفكاري. فهذه وجهة نظري يعني في الموضوع. قريب كتير عن الحقيقة فعلا. يعني وجهة نظرك أتوقع معظمها صحيحة. هي أنا بتسمع فيك وحاسس بحكيك it's right. وأنا حزيد إنه هو كمان انعكاس على الكون. كل جزئية من الكون انعكاس على الكون الكامل. جسدنا هو الكون. إذا حكينا بالخلايا العصبية بدماغنا تزداد عن عدد النجوم اللي بالكون. إذا حكينا كيف الأرض بتدور حوالين الشمس، مثل الحركة الدموية اللي حوالين جسمنا، أو مثل أعضاء الجسد اللي هي كل الكواكب اللي حوالين الكون. فكل واحدة فيهم صحية متكاملة، إلها رتم معين، إلها سايكل مباشر.
حتى نبض الكون، الطاقة اللي فيها، هل هي زي الخلايا اللي فينا، لها نبض، لها تنفس، لها شهيق وزفير. إن ما كان فيزيولوجيا عند النفس كان حتى بالطاقة اللي فيها، إيش بتدخلها وإيش بتطلعها. وحتى بدماغنا في نفس شهيق وشفير، شهيق وزفير بالدماغ، إنه بتتاخد وتعطي بالمعلومات، تتنفس بالمعلومات وتخرج بالمعلومات، تطلع التوكسينات وتفوت بأشياء نقية. فكل شيء اللي فينا بيعكس الكون. فبالتالي بيرجع الجواب هو ذاته، انه انت اتجاهك، نظرك لنفسك لجسمك هو نظرك للكون. طالما هذا الشيء بتوازن، الكون تبعك بتوازن. وشو هو الكون خارج وعيك اصلا؟ لا شيء. وعيك للكون هو وعيك، هو وعيك للكون هو الوعي. فما بيهم موضوع المعلومة عن الكون خارج وعيك، عشان هذا مش الكون بالنسبة لوعيك. وعيك صحيح. للكون هو الوعي. فليش احنا بننظر للخارج؟ خلينا نركز وعينا بشيء ملموس، بشيء هو اصلا بيعكس وبيلفت الكون، النبض اللي فيه، الحركة اللي فيه، الدائرة اللي فيه. فأنا بعتقد حتى اكتشافنا لنفسنا هو اكتشاف للكون، اكتشاف لجسمنا، اكتشاف للتحركات في قلبنا، في طاقتنا، في ذكائنا، وذكائنا المتكامل اللي هو الجسدي العاطفي الفكري المتكامل كبني آدم، هو الذكاء الكوني كمان بنفس الوقت. فأنا بس عم بقترح إنه التصفح بالكتب شيء حلو، بس في عندكم كمان كتاب هون. صح. The book of your book. يعني في نقطة بعد، لأن وايد ناس ذكروها خلال اللايف، إن بعض الناس عندهم أمراض يعني جسدية مثل روماتويد أو اللي هو النمنس اللي تخدر في الجسم وكذي. يعني أنا من وجهة نظري إن المرض يعني هو كأنه ألارم، خلاص يعني كأن جسمك قاعد يقول لك غصبا عنك اسمعني الحين. يعني تجربة. أنا بس عشان الوقت عشان ما ياخذني الوقت عندي another session من 10 دقائق، فبناخذ دقيقتين من الجواب. I think it will be the last one I think. فبالنسبة للأوجاع ما بدنا نحددها ولا نقول احنا خبراء الوجع او الالم، بس يعني احنا كتير قراب على موضوع الالم بشكل عام. يعني حتى بحثاتنا بتقول كبرين education انه احنا ممكن نخفف بالالم بنسبة منيحة، تقريبا 40%. عشان اذا فهمنا شو الشيء اللي بيكون الالم، عرفنا انه النمط العصبي للالام موجود بالدماغ بنفس الاسلوب ونفس المنطقة مثل النمط العاطفي. فبالتالي إذا بدنا نحلل بهذا الأسلوب، إنه إذا كان وجع موجود في جسمنا معناته في له جيو تاج لوكيشن للجسد، بس الدماغ ما بيعرف اللوكيشن، توصل له معلومة هيك عن الخلايا العصبية، بس بالمعلومة هاي في لوكيشن. طيب إذا إحنا شبكنا هالنقطتين مع بعض، إنه لكل آلام فيها لوكيشن توصل بمعلومة من خلال الخلايا العصبية، والنمط العاطفي هو ذاته زي النمط الألم اللي هو جسدي بنفس المكان، معناته الدماغ مش قادر يفرق بين الألم الجسدي والألم العاطفي بنفس المكان بنفس النمط. فبالتالي ممكن نرجع نحلل للخلف إنه حتى العاطفة إنها جيو تاج لوكيشن، معناته اللوكيشن للعاطفة موجودة في الجسد وموجودة بأماكن محددة. فممكن حتى نكتشف إنه الآلام الجسدية بس من هالمنطق مش دايما فعلا جسدية، أو مش بس جسدية، في دايما إلها كائن أو إلها نسبة عاطفية، إذا مش كلها عاطفية، عشان الدماغ مش قادر يفصل بينهم. فإحنا ما بننكر إنه هو فعلا في مشكلة في الجسد، بس كمان ما بننكر إنه هي كمان مصادرها، أو إذا كانت هي طبيعتها عاطفية، فبالتالي هن ذات الشيء بالنسبة إلي. وعشان هيك احنا كيف كمان نثبت بالتمارين اذا كانت مثلا اسفل الظهر اللي هو مثلا ممكن يكون الخوف او القلق او هذا الوعي لنقول، وعملنا ستريتشنج وسحبنا فيه، ولو فعلا هو عمل نفس موضوع الاكسبتنس وكذا والى اخره بموضوع الجسد الفوقاني اللي تحت،
ممكن يلمس اجريه بجلسه واحده، بجلسه واحده. وانا بوعدكم بهذا الشيء. يعني يمكن حتى نلاقي انه الامعاء اللي هي بتكبت كثير بالعواطف اللي نقول الذهنيه هون بالجسد تبعنا، لو حركنا فيها وريحنا بس الامعاء، كمان نسبه المرونه عنا بتزيد. عشان الشيء كان مقيدنا سابقا كان الم، بس ما كنا نعرف اذا كان الم عاطفي او جسدي. فحتى الحركه ممكن تغير بطاقه الالم وتقبلنا لهذا الشعور. شو من خلف الالم؟ خوف، غضب، ليش عم تعمل لي هيك، ليش عم يوجعني، قلق، يأس، اوه ليش انا مش حاسه، وليش مش كذا. كل هذه عواطف. فدائما انا بعتقد ربط الالم الجسدي في شيء عاطفي هو نوع من زياده الوعي في الالم نفسه، وكمان من اول خطوه للحلول للالم هذا. مشكور محمد، يعطيك العافيه. طولنا عليك بس سوالف ما ودنا نسولف اكثر. وبالنسبه للموجودين واللي ودهم يجربون، محمد عنده دورات ويعني يقدر ياخذكم في هذا. احنا ان شاء الله حنبلش على موضوع الانستا لايف، يعني جلسات قصيره يعني 30 او 40 دقيقه، ويمكن مع بعض للناس اللي حابه تسجل للجلسات اللي اطول حيكون عبر الزوم. بس ابعتونا في ايميلاتكم او ارقامكم عشان اعرفكم بالموضوع، عشان الرابط بيكون سري وبرايفت على حسب الناس اللي هي اصلا مهتمه بالموضوع اكثر. فأتمنى تكون الكل كان مستفيد. وصراحة هذه ما كانت فكرتي، بدكم تشكروا كوتش ريم فيها، هي اللي اقترحت لهالموضوع، والمحور كان كمان فكرتها مش فكرتي أنا. فاشكروها، ابعتوا لها بالرسائل إذا حابين تسمعوا أكثر مننا أو منها من تجربتها الخاصة. يعني أنا كمان كثير فخور فيها بتجربتها، وحتى حكيها معي هلا حسيت إنه هي أنجزت خطوات رهيبة بصراحة. أنا حبيتها كثير. مشكور محمد، يعطيك ألف عافية. شوفك على خير إن شاء الله. شكرا. مع السلامة. تسلمي، شكرا، مع السلامة.